الاوسع، ثم على المستوى الاجتماعي الاكثر اتساعا اللي منها النقطه اللي انت بتشوفهم على مدار 3 4 ساعات 10 انت بتشتغلهم في اليوم. لو نجحت في الترتيبه دي انت بتقدر تاثر في الناس باقل قدر من المجهود. WHO 2005 كانت عملت دراسه عظيمه جدا وكانت عايزه تشوف من خلالها ايه المشاكل اللي بتعوق حصول الاطباء على المعلومات. فلقينا الدراسه يعني قالت انا كنت مشترك فيها في الفرع بتاع الشرق الاوسط وقتها، يعني ان انت تملى الريسيرش ده، مش ان انا كنت من المنفذين للدراسه، على نطاق ضيق على اعتبار ان هم قالوا مين اكتر ناس ممكن تشوف عدد من الناس او من المرضى. فلقوا حاجه غريبه قوي. لقوا ان مشكلتك مش في ان انت يبقى عندك معلومات، مشكلتك في ان انت يبقى عندك مهارات لتوصيل هذه المعلومات. ولقوا ان الدكاتره بيبقى عندهم معلومات بشكل او باخر تقدر تتحكم فيه، ولكن المشكله الاكبر كانت في توصيل هذه المعلومات، وده بيحتاج مهاره. لذلك لما بتلاقي دكتور معين بيأثر في الناس، ممكن العيان يخف لو راح العياده من قبل ما يخش له. طيب في دكتور بيعمل مشاكل كتير مع الناس اللي بتشتغل معاه. في دكتور بيعمل مشاكل اكتر مع التمريض اللي بيعاونوه، في دكتور بيعمل مشاكل اكبر واكبر مع المرضى اللي بيروحوا له. بتلاقيه كده حد عباره عن كتله نيجاتيفيتي متحركه. يعني يوصل المستشفى او يوصل المكان اللي بيشتغل فيه، يا ساتر فلان واصل، يمسك الموبايل يقع منه يتكسر، يفتح اللاب عشان يشتغل عليه حاجه البرزنتيشن يهنج، يتواصل مع الناس يعمل معاهم مشاكل. النوع ده من البني ادمين عاده بيبقى عنده قدر كافي من النيجاتيفيتي ان هو يخلق حواجز في التواصل مع الناس. ويمكن اللي عايز يستزيد في النقطه دي يبقى يشوف التشانل بتاعت اليوتيوب ويشوف احنا اتكلمنا عن النيجاتيف بيرسوناليتي ازاي، وازاي تقدر تتحكم فيها وتتواصل حتى مع الشخص النيجاتيف. لان انت هنا بيبقى قدامك تو اوبشنز. الاول ان انت تعالج الشخص ده باعتبار ان هو زميل، فانت بيصعب عليك ان الناس بتتكلم عنه وحش، وهنا هتبذل مجهود كبير ووقت اكبر لان انت تعالج ناس كتير قوي. او ان انت تعرف ازاي تتعامل معاه، وده العقل بيقول. تفتكروا ايه هي الشخصيه؟ يعني ايه بيرسوناليتي؟ كاريزما. كاريزما. سمات. ردود افعال. ممتاز. التكوين الداخلي للشخص. التكوين الداخلي للشخص. شكرا دكتور. طباع. ممتاز. هو الحقيقه بيرسوناليتي جايه من اللفظ اللاتيني بيرسونا. بيرسونا هي القناع. القناع ده كان زمان في اليونان القديمه بيطلع الممثل على المسرح ويحط القناع على وشه علشان خاطر يقول للناس انا همثل انهي دور. اوكي؟ فهنا بيبدا يتواصل بشكل ما والناس تتفاعل معاه. كمان كلمه الشخصيه في العربي، كلمه الشخصيه جايه من مصدر شخص، وشخص يعني برز، وبرز يعني برزت منه مجموعه سمات معينه. اذا رجل الشارع العادي اتفق على ان الشخصيه هي ما برز منك من شويه سمات. يعني يقول لك فلان اتم، فلان متكبر، فلان متعالي، فلان سمج، فلانه رجايه، فلانه حقوده، فلانه حاسده. هنا هو مجمل السمات اللي موجوده طلع منها سمه واحده هي اللي طفت على السطح. تمام؟ هنقول لك دلوقتي ازاي تتحكم في هذه السمات بسرعه جدا وتتواصل بيها. علشان تبقى دكتور ناجح هي نفس الكريتيريا اللي احنا بنعتمد عليها انك تبقى انسان ناجح. بس الدكتور بيبقى مطالب ان هو يكون بوزيتيف موديل. يعني ايه بوزيتيف موديل؟ انا كراجل متخصص في العلاج النفسي بدون ادويه، والمفروض اني بسافر مثلا اكتر من دوله مع اكتر من شعب عشان نخلي صحتهم النفسيه احسن ونتكلم في حاجات بوزيتيف. الكلام عن الامراض دلوقتي ما كان قديما حاجه كويسه، لكن دلوقتي ما بقاش حاجه كويسه. دلوقتي احنا لما بنسافر بنشترك في ان احنا نحط خطط لتطوير حكومات. بنشترك في ان احنا ننمي مهاراتي، يعني يجيب لك مستشفى كامله ويقول لك ادي الدكاتره التمريض بكل الناس، يلا نمي لنا مهاراتهم عشان يبقوا احسن. فده بقى التفكير دلوقتي. جمله الشخصيات اللي انت هتقابلها عشان تبقى انسان ناجح هي الشخصيات. في شخصيه سمعيه، الشخصيه دي بتبقى اناليتيكال جدا، تحب تسمع اكتر، عايزين نشوف الراجل ده بيقول ايه، بيتكلم ازاي. وهنا ممكن لو وصلت لغايه ليفل معين بيبقى حاجه كويسه، لكن لو عدت الليفل دي بتتحول لشخصيه موسوسه، بيبقى اوبسيست. شفت الدكتور وهو بيتكلم
كان بيتك قوي على الدكاتره، ده واضح ان هو يعني يا عم لا ده هو بيقول كلام لا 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 انا سمعته جدا. اوكي، فلما بيزيد عن حد معين بيبقى كده. الشخصيه البصريه وده حد بيبقى هو بيقولوا بصريه بس انا بسميها مناخيريه، ان هو بيدخل مناخيره في كل حاجه. يعني بيبقى قاعد دايما ملاحظ كل الامور. فلانه الفلانيه كانت لابسه اسود وبنطلون جراي، ده ثالث مره اشوفها لابسه اسود، معنى كده ان هي شخصيه ديبريسد. بس لبست بنطلون جراي واول مره تقعد ما تحطش رجل على رجل، ده معناها انها منزوزه لانها قاعده قدام الناس. اوكي؟ هنا الشخصيه بصريه بدون ما يطلب منه تحليل هو بيحلل. شخصيه حركيه وده بيبقى حد هايبر اكتف قوي. بيتكلم كتير، بيتحرك كتير، انتاجه بيبقى قليل لكن انتقاده بيبقى اكتر. شخصيه حسيه. داخل امتحان الشفوي عياط. الدكتور رجع. يعني تلتين البنات في كليات الطب بيعملوا كده. عشان تتصنف ان هي شخصيه حسيه، هي من غير ما تعرف انها تستخدم الديفنس ميكانيزم. وشخصيه عقليه، لما تيجي تتكلم معاها ايه رايك في الدكتور احمد هارون؟ والله لازم كلنا نشارك في الراي المنبثق من القاعده الاجتماعيه العظيمه. اوكي؟ وده بيبقى حد فيلسوف جدا جدا جدا، يقعد يتفلسف ويدخل كل الامور في نطاق خاص. الشخص العقلاني ده ممكن يكون سلبي زي ما انا ذكرت المثال، وممكن يكون ايجابي لو انت حسيت منه انه احسن. انت كبرسوناليتي بغض النظر انك دكتور او اي حد تاني بتصنف نفسك وفقا للمشاكل اللي احنا هنقولها دي. من جمله النفوس اللي انا بشوفها كل يوم، يمكن يوميا انا ممكن ادي محاضرتين، اعمل لقاء تلفزيوني او اثنين، اشوف لي بتاع حوالي 30 40 بيشنت في العياده. بنلاقي النفوس دي موجوده، الكلام اللي انا بقوله ده من الواقع اللي احنا شفناه. في شخص بيكون محدد هدفه وعارف المفروض ان هو يعمل ايه. يا دكتور كلنا كده، لا مش كلنا كده. في ناس بتبقى عايشه وخلاص. يعني دخل طب لانه جاب مجموع عالي. واهله استخسروا ان هو يضيع المجموع. فلما دخل بقى في صعوبه كبيره جدا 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 للتواصل مع الناس، ودول بتلاقيهم دايما قاعدين في اخر المدرج ما بيتكلموش مع حد، حتى مع نفسهم. يعني يدخل يقعد في الاخر وبعدين يمشي ملوش علاقه بحد. ممكن يقعد 6 سنين ما يتصاحبش ولا يصاحبش ولا ليه علاقه بحد. اوكي؟ في شخص محدد هدفه بس مش عارف هو يعمله ازاي. وكتير جدا من الناس كده يبقى محدد هو عايز ايه بس مش عارف يعمله ازاي. في شخص محدد هدفه وعارف يعمله ازاي بس مش واثق في نفسه. يعني انت محتاج شيء من ثقتك في نفسك عشان تقدر تعمل اللي انت عارفه واللي انت عايزه. في شخص بيبقى محدد هو عايز ايه، عارف يعمله ازاي، عنده شيء من الثقه في نفسه، الا انه بيسمع كلام الناس. وده كلام ما بيبقاش مفيد قوي. لان دايما الناس حتى لو بتفيدك خد بالك ممكن تفيدك من وجهه نظرك. يعني ممكن يقول لك ان الكلام ده مفيد بس من وجهه نظره هو. وفي شخص محدد هو عايز ايه، عارف هينفذه ازاي، واثق في نفسه وعنده شيء من الثقه، ما بيسمعش الكلام السلبي اللي ممكن يكون موجود عند الناس، بس بيقف عند النقطه اللي هو حددها. يعني انا عايز ادخل طب فبدخل طب بس. طيب انا عايز اتخرج بجيد فبخلص بجيد بس. يعني بيقف عند الحاجه اللي هو كان مرتب لها انها تحصل. الحقيقه النوع ده من اكثر الناس يعني اصابه بالانكزايتي، وبيكون شخص متوتر كده اغلب الوقت. تحس ان هو دايما بيفكر في ملايين الحاجات من غير ما يقدم منهم على اي حاجه ممكن تكون مفيده. تحس ان هو دايما عنده ملايين الاهداف اللي عايز يحققها ولكن بيفشل في انه يحققها تباعا، او بيقف عند نقطه هو فشل فيها بس مش قادر ياثر على نفسه ان الفشل ده بدايه لنجاحات ثانيه، ما بيقدرش يحكم ده. دول الشخصيات اللي انت هتقابلها، تتواصل معاهم ازاي؟ احنا عندنا تواصل مباشر وعندنا تواصل غير مباشر. التواصل المباشر هو ممكن يكون زي ايه؟ انت كنت تايهه تحت. انا شفتك في العربيه مرتين، كان باين عليك ان انت جايه الايفنت. كل الناس كانت بتتكلم. الفيربال كونكشن. الفيربال كونكشن مهم اساسا. عظيم. حقيقة التواصل اللفظي ده مش مهم خالص. خالص مش مهم خالص. نعم؟ البادي لانجوج. طيب حطت رجل على رجل. التواصل اللفظي ده ممكن يكون حاجه شفهيه زي ان انا اقابلك او اكلمك في التليفون،
ممكن يكون حاجه كتابيه زي ان انا ابعت لك مسج، ممكن يكون حاجه تخطيطيه زي ان انا احط لك صوره. ليه انستجرام لما طلع الناس كانت بتتواصل عن انستجرام اعلى وعمل طفره عند جيل الشباب الصغيرين؟ ليه؟ لان انستجرام ما بيخليكش تتكلم، انا حاسس بحاجه بلاقيها في صوره بحطها وخلاص، لكن الفيس بيحتاج انك تكتب وجهه نظرك في الحاجه، وده موضوع مؤرق للاجيال اللي جايه، انه بيلاقي الصوره احسن ان هي تعبر عنها. يمكن الناس اللي فوق الثلاثينات بيبقى بالنسبه لهم الفيس اكثر واقعيه، ان انا بقول اللي في نفسي، لكن اللي تحت الثلاثينات هتلاقي ان الانستجرام افضل بالنسبه لهم، لانه بيحط صوره وخلاص. ده من 7 ل 10% فقط من المحتوى اللي انت عايز توصله. اوكي؟ يعني سيبك خالص من الكلام اللي احنا بنقوله. ان انت هتقول للمريض ايه ده سهل، ان انت هتقوله ازاي دي حاجه في منتهى السهوله. التواصل غير اللفظي. اهلا وسهلا. التواصل غير اللفظي ده عندك الجسد. يعني ايه جسد؟ يعني جثه. عارف الجثه اللي قدامك دي انت اللي بتحطها في اطار انها تبقى مقبوله او غير مقبوله. بتلاقي حد تخين جدا وضخم جدا مش قادر يتحرك، بس يدخل المحاضره يملاها حيويه ونشاط. ليه؟ لان روحه حلوه. يعني ايه روح؟ طباع. طباع. طباع؟ انت تاني برضه؟ الانطباع الانسان عاده يكون من جسد ثم نفس مشحونين بروح. تمام؟ مش كل الناس عندها روح، بس كل الناس عندها نفس. وخد بالك ان الروح ما بتموتش. الله يتوفى الانفس، اما الارواح ما بتموتش ابدا. خلاص؟ ازاي؟ حتى إذا ما سويته ونفخت فيه من روحي. الروح بتبقى زي المنديل ده، حاجة بيضة ناعمة جدا، ريحتها حلوة جدا جدا جدا. من المشاكل اللي بتتعرض لها، من الذنوب اللي احنا بنعملها، من الأمور اللي احنا بنقع فيها، بيبدأ الملمس ده يبقى أكثر خشونة، والبياض ده يقل ويبقى غامق أكتر، والشفافية دي تبقى أكثر صلابة. لذلك من وقت للتاني يقول لك يا أخي جدد روحانياتك. يعني ايه جدد روحانياتك؟ يعني اشحن الروح من اول وجديد. يقول لك فلان الفلاني ما عندوش روح، بتتحركي كتير ليه؟ هايبر اكتف؟ فلان الفلاني كلامه ما فيهوش روح. يعني ايه؟ يعني انا حاسه بكلامه كده. اتفضلي. لا كان ليا تصور بس مش عارفه حضرتك يعني تقول لي ان هو صح او خطا في موضوع الروح والنفس. اتفضلي. يعني ربنا قال في القران ان ربنا نفخ فينا من روحه وخلق الانسان من الروح. فبقول ان النفس البشريه دي، النفس هي الصفات البشريه اللي كلنا عارفينها الخاصه بالفسيولوجيا بالحاجات بتاعت الانسان كلها، اما الروح هي صفات الله. فكل ما الانسان كانت طاغيه عليه النفس اللي هي عايز ياكل عايز يشرب في الحياه مصالح الدنيا وكده، طغت النفس دي على الروح، فما بقتش الانسان يظهر بالروح بتاعت صفات ربنا. فابتدى ما بقاش ليه روح في الحياه، فاقول على الشخص ده ما عندوش روح اللي هي صفات ربنا. انا بتصور كلامك صح بنسبه كبيره، لكن مش باينه في حاجه طاغيه عليه. كلامك صح بنسبه كبيره، بس الصفات الترابيه اذا الانسان ابتدى يهتم بقى بالروحانيات اللي هي صفات الله، انه يكون متسامح، يكون محب للاخرين، يكون في صفات اللي هي صفات الله كلها اللي احنا عارفينها، رحيم، متسامح، الحاجات دي كلها بتبتدي تطغى الروح على النفس، فنبتدي نقول ان هو شخص روحاني او رباني يعني. لا هو يعني كلامك جزء كبير منه صح، بس خليني اقول لك ان الصفات الشهوانيه دي صفات جسديه. جسديه لكن مساله النفس دي مفيش حد عنده نفس وخلاص، كلنا عندنا نفس من المرتبه الكام. يعني انت عندك انهي نفس فيهم، والنفوس 7. يعني زي ما قيل في مراجع الصوفيه ان النفوس 7 تبدا بالنفس الاماره بالسوء ترتقي الى النفس اللوامه. يعني موضوع كبير احكيه لك وتنامي بعدها على طول، بس مفيد. نبص هنا الوقفه، انا واقف ازاي؟ خد بالك هنقول لك دلوقتي تقف ازاي. انا لما بقعد ازاي؟ الحركات والايماءات ملامح الوش انا بقسمها ل3 مناطق. المنطقه دي اللي هي الجبين، ومنطقه العيون، ومنطقه الشفاه والجذور اللي هم الغمازات بقى والكلام ده. واوعى تتخدع في واحده عندها غمازات او دقه حسن، بيكون نسبة ذكائهم عالية جدا وهتبهدلك. الصوت، الحدة، الارتفاع، السرعة، الشدة. أحد المحاضرات جات لي واحدة في دبي وقالت لي بص، في بعض الناس بتحضر في دبي وهم أصلا
مواطنين، يعني غالبا لما بتعمل محاضره في بلد زي دي اللي بيجي لك الوافدين مش عارف ليه. فدي كانت مواطنه وبعدين بيخبوا هم حاجه فخدتني على جنب كده، اسالك سؤال اتفضلي، راحت معريه البتاع، هل تراني انا لئيمه؟ هل تراني لئيمه؟ هو كل ده مش مشكله، المشكله ان الناس ما كانتش سامعه هي بتقول ايه، فافتكروا بتقولي بوسني هنا. فلما سئلت هي كانت بتعمل كده ليه؟ قلت لهم يا جماعه دي سايكوتيك وعندها ديليوجن وكانت متخيله ان في حد اقرب منها. الكلام اللي احنا بنقوله ده 70 ل 90% البادي لانجوج والفيسز والنون فيربال كوميونيكيشن عموما. غالبيه التصرفات اللي انت بتلاقيها من الناس اللي انت واحد منهم بتكون اما حاجه سلبيه او حاجه حازمه او حاجه عدوانيه. دول الثلاث نماذج اللي انت هتقابلهم وانت بتشتغل وانت بتتجوز وانت في البيت الواحد وسط اخواتك باباك مامتك الناس القريبين منك. الشخص السلبي ده حد مريح جدا. ساجع ولا سكر؟ بيحبونا لا هو شخص ساجع ولا سكر؟ يعني تقولي له يلا نشرب حاجه ما يقولكيش ليه؟ ما اعترض معاك ساجع ولا سكر؟ اللي تمر بيه. هنا بيبقى اصلا شخصيه طول فتره دراسته مفعول به مش فاعل. واي حد بيقول اي حاجه بيوافق عليه في الاول الا انه بينه وبين نفسه مش مبسوط. فعشان كده ده بيبان في مدى التفاعل بتاعه. النيجاتيف بيرسوناليتي مش دايما بتاخد كاركتر واحد. ممكن يكون افويدنت يتجنب وخلاص. ممكن يكون عنده نيجاتيفيتي عاليه على نفسه، ممكن يكون عنده نيجاتيفيتي على الناس. يعني لما تقابله مثلا اخبارك ايه يا دكتور احمد النهارده؟ تعبان جدا جدا، دي ثالث محاضره اديها النهارده، حاجه هم، المحاضرات دي ببلاش وما فيهاش فلوس وانا اتنططت كتير واتحركت اكتر. ده غير ان احنا عندنا تلفزيون بالليل يا دوب نقلب الناس دول بسرعه، يا دكتور ما انا شايفك بتجري في الكلام، الناس دي ما وراهاش حاجه، ده انا جاي بس عشان ابقى اكتب ان انا رحت هنا عشان انزل من الضرايب ساعتين ولا حاجه. ده نيجاتيف بيرسوناليتي، بيقعد يقلل من اللي هو بيعمله. الشخصيه الحازمه وده شخص انا شايف ان كلمه حزم غير كلمه قسوه. بمعنى انك تبقى حازم في علاقاتك مع الناس، ده معناها انك شديد؟ لا الحقيقه ده معناها انك بتقيم حاجه اسمها الحزمه الاجتماعيه. يعني ايه حزمه اجتماعيه؟ حدود يعني حدود او مجموعه او قوانين خاصه بتعملها بنفسك. قوانين عظيم او قرارات. هو حازم معناها ان انت بتحزم مجموعه اشخاص في فئه معينه، ثم تحزم مجموعه قرارات عشان التعامل مع هؤلاء الاشخاص، ثم تحزم مجموعه انفعالات انت ما تتاثرش بيها. هنقول لك دلوقتي بالتفصيل. الشخص العدواني ده بقى ده الحقيقه منتشر جدا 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 في الكليات اللي بتقعد تدرس فتره طويله زي كليات طب وهندسه وصيدله وعلوم وحاجات كده، زي بتوع السايكولوجي اللي بيكملوا لغايه ما يوصلوا للدكتوراه. وده يعني يجي حد مثلا يساله معلش يا دكتور انا حاسس انا مش عارف اقول، انت هتغلبني معاك ما تنطق، هو احنا هنفضل طول النهار عشان نقول انت هتقول ايه؟ هنا بيطلع الاجريشن بتاعه على الناس. الشخص العدواني مش شرط ان هو يتخانق معاك، لان في عدائيه وفي عدوان. العدوان ان انا اخبطك بالازاز، العدائيه ان يبقى نفسي اخبطك بالازاز، وده نموذج كتير قوي هتلاقيه في حياتك. ان هو يبقى قاعد قدامك واول ما تبص له هنقول لك دلوقتي تكتشفه ازاي. ده ابتدائي اشاره في الميتنج. الدكتوره دينا كانت بتكلمني النهارده، كنت في ميتنج في احد الجهات، انا بدرس في اكثر من جهه امنيه من سنين، فالحقيقه لما بقعد في الكلام الامني ما بفهمش حاجه، او بلاقي ان انا ماليش دور، يعني حتى لو قلت رايي ما بياخدوش بيه، فبطلع الايباد واتفرج على كرتون. فعدى احد المسؤولين من ورايا انت شفت في عادة لما حد شفته في الايباد طبعا، يعني توم اند جيري عدى كده وهو طلع فالحقيقه هو عادة ممكن يطبطب على كتفك، لكن المره دي عمل حركه غريبه جدا، انه مسك الياء وكان بيشدني. هو عايز يخلينا نلتفت ليه، بس هو مش واخد باله ان النون فيربال كوميونيكيشن خليته يعمل ايه؟ يشوفني في مستوى من الحقاره والدنون، ان هو يشيلني زي الصرصار. ليه؟ لان هو فسر اللي بيحصل ان دي حاجه انت ازاي تعمل كده؟ يعني احنا بنقول كلام مهم جدا بيتحكم في مصير شعوب وانت قاعد بتتفرج على كرتون. طبعا حد يعني تخلف هو تعمله كده. ايه هي الاساسيات بتاعت المهارات؟ انا عارف ان انا باجي بسمحوني. الانطباع الاول بنعمل تيست كده كنا شفناه في ميدل ساكس في لندن بيعملوه.
ان احنا بندخل الدكتور